مساء الخير، مساء النور، مساء الفل والياسمين. واش راكم البنات؟ واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الفيديو تاع اليوم يلقاكم بصحة جيدة حبيباتي. واش راكم عميراتي؟ واش راكم الزينات؟ كيف صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبيبه قلبي، ونقول لكم نحبكم، نموت عليكم حبيبه قلبي. وروحوا روحوا عميراتي، راني جيت. على بالي تحبوا هذه المقدمة تاعي، وانا الله غالب دوكا لصقت فيا لصقه في خاطركم، مش حنحيها. كيما تحبوا حبيباتي، كيما كنتوا تشوفوا حبيبه قلبي، رانا مع القهوة تاع الصباح كيما كنتوا تشوفوا مع وليداتي. شربنا ونستقهووا ونهضروا ونحكوا على مواضيع على بالكم، يعني الحكاية كامل في القراية كيما تعرفوا، parce que الايامات هذو راهنا بالخف، الايامات راهم يجروا. دوك تصيبوا العطلة تاع الخريف تاع الربيع، الاختبارات، نولوا نجروا كيما كنا يعني سكتوا برك، surtout مع وقت يعني راهم يقراو مساكن في المدرسة ويزيدوا الوقت تاع الدعم. ربي يجيب الخير. كيما تعرفوا الروتين اليوم حبيبه قلبي، الدنيا مقلبه، واش نقول لكم، الدنيا معمره هالماعن والشغل كيما كنت تشوفوا على طبيعته. زعما حبيت اليوم حبيت ندير nettoyage هكذا، نخمل شوية. اليوم الجمعة كيما تعرفوا الماء ما كاش، هذيك ال citerne اللي كانت عندي نقصت خلاص. حنا على بالكم بلي رانا اليوم 6 ايام في ولاية تيبازا ما كانش الماء، رانا سكتو برك، يعني ربي يجيب الخير. كاين يعني قال لك حنا normalement حنا نسكنوا هنا قريب دواوده وين كاين سيالو كامل، بصح يعني الماء tuyau قال لك تكسر، ولا راهم غير يقولوا دوك يسقموه دوك يسقموه، ما على بالناش وقتاش يسقموه. يا ربي يجيب الخير وخلاص. والله غير الدنيا سكتو برك. انا القطرة اللي كانت عندي هذيك اللي كانت تسيل، قعدت من الليل اللي كنت محجرتهم شوية قراع، هذا ما كان حنكمل بهم هذا الشغل. كيما كنت تشوفوا حبيباتي اليوم روتيني بالجمعة هذا، ما نكذبش عليكم، لا يمت هذوك الماعن اللي استقهوى، قلت اللي نديرهم في la vaisselle، نديرهم وين نقدر ما يدخلوش، نغسلهم بيديا، بالك تجي غدوه ان شاء الله الماء. كيما كنت تشوفوا هنايا خلاص les capsules، كنت نعمرهم خير يقعدوا في البواطه. كيما يعني هذو les capsules بزاف بنان، يعني القهوة هذه تجي بزاف، يعني numéro 11 alors هذه بزاف هايلة. اللي سقساوني عليها البنات، كما تعرفوا حبيباتي انا القهوة كحلة نموت عليها، يعني حتى شريت ال cafetière هذه باش راني يعني ن stabiliser راسي. والله حبيبه قلبي غير سكتو برك، الدار غوله، يعني كل يوم تقولي نشري حاجة، نمسح حاجة، ندير حاجة، وتقعد غير هي انا يعني ماشي يعني ذاك الشغل كامل نمسح غير باش يعني تتنقى الحالة غير كما نقولوا وين يشوف احمد. كما تشوفوا هذه حبيبه قلبي، قلت يعني بشوية ما نقدروا ندير شغل لازم، يعني الدار خلاص تلاصقت على بالك السمانه تاع الدراري داخلين خارجين، نخدم انا غير شوية شوية مع التربية مع المرض، يا ودي ربي يجيب الخير وخلاص. حبيباتي اليوم روتين يعني النشاط والحيوية، mais دوك نوري لكم حبيبه قلبي شوية شوية، يعني بعض اللقطات ماشي كامل. شوفوا هنا حبيباتي الطواسيري هذا شريتو غير جديد، نهار درت البيتزا حطيت سنيوه نحرق، ما عنديش الزهر مع طواسيري تاع الطابله. انا قلت يعني نفرز الماعن اللي يدخلوا la vaisselle هكذايا، قلت بالك تجي الماء نشعلها قباله ونغسل هذوك اللي كيما القدور واللي ما يدخلوش la vaisselle نغسلهم. هنا يعني راني نستف كامل في الكيسان هذوك المغارف، يعني normalement البنات ولا normalement نشلل الماعن كيما كاش، الله غالب، يعني راني غير ندير هكاك ان شاء الله ما تخسرليش. هذا ما كان، بصح والله غير تنفع même، يعني لا ما نغسلوش راهم مخبيين ما يبانوش، يعني ما يطلقوا لا ريحه لا والو. وهذو هنا اللي غسلت، هنا مسحت كامل ذاك الجهة كامل كيما كنتو تشوفوا. الحوايج تشكيتهم درتهم داخل الماشينه، خليتهم حتى كي تجي العين، بقات لي الارض نسيقها. وهنا كيما كنتو تشوفوا بدلت كامل الفراش، بدلت سيقنا كامل ال hall، مسحنا الغبار تاع ال hall، فرشت chambre تي، نحيت هذاك الطابله كانت في chambre تي ديك تاع زوج كراسة، خرجتها لل hall ورجعت ال canapé هنايا في la chambre هكذا باش يعني شوية نبدل. تعرفوا منين ذاك شوية هكذا شوية هكذا نحو هذيك الطاقة السلبية. انا البنات والله غتحسي روحك كنت تنقي دارك يعني وتنفضي وتمسحي وكامل واحد، يعني تحسي بلي حاجة جديدة في دارك. شوفوا البنات يعني ما شاء الله، شوفوا كيفاش وسع لي ال hall، انا بان لي هكا شباب. واش رايكم البنات؟ برك ال tapis نبدلو نغسلو وندير واحد احمر، عندي واحد احمر صغير. وهنا قمر اللي سقساو عليها، نقول لكم يعطيكم الصحة، الحمد لله راهي خير ملي كانت، راهي تسعل دوكا تسعل وشوية نيفها يسيل، هذا ما كان، بصح الحمد لله خير ملي كانت هذيك الحمى وهذيك. Mais كرشها مازالت شوية، يعني عندها شوية diarrhée تاع النيبان. قالوا لي النيبان. دايرت لها البنات هذيك التليقه الحمراء تشوفوا فيها، دايرة فيها الحنتيت. Mais الحمد لله والله كي درت، يعني درت لها الحنتيت ودرت لها في نيفها، في لهاتها، في راسها، الحمد لله فطنت شويه. يعني سنان واعرين يا خياتي، والله ربي يجيب الخير. شوفوا درت لكم جولة خفيفة هكا، شوفوا ال haul يعني كيفاش خرج، انا عجبني وطوني رايكم. شوفوا البنات، يعني حاجة simple تاع الدراري، تاع القعدة تاع كل يوم وكامل، يعني تاع يعني نتكسلوا نقصروا هنا كل حاجه. هذه هو. شوفوا البنات، جاتني الطابله هنا شابه، ما يعني سبحان الله، يعني ديري هكا الوقت، surtout الجمعة نهارها قصير. انا الفطور كلاو، يعني كان كاينه ماكله فطروا كلاو واش جات، يعني ما كانش الماء وكامل، ما حبيتش نكسر راسي. الماكلة اللي كانت كاينه سخنتها لهم، وما العشية راح ندير لهم. سمحوا لي البنات، على بالي راني نهضر بالزربه، سمحوا لي والله des fois كي نكون عيانه هكا باش نهضر في الفيديو نكملوه بالخف. هنا البنات راح ندير، البنات هنا شوفوا، لا ما درتوش ال j'aime روحوا ديروا اختكم ال j'aime، partagez الفيديو حبابة قلبي عميراتي، والله يعني خلوا لي ذاك التعليق الشباب تاعكم، نشكركم كامل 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 راكم تكتبوا لي التعليقات، والله يعطيكم الصحة بالبزاف. اللي تقول لي توحشتك ناس، اللي تقول لي اختي، اللي تقول لي عبالكم ça fait plaisir، والله يعطيكم الصحه. والله عباك كسبت خيات، كسبت ماشي خيات، كسبت خواتات، صحابات، امهات، الله يبارك. على بالكم نحسكم كي نكون هكا ماشي مليحة ولا عيانه نروح نقرا les commentaires هذوك يفرحوني، والله ربي يعطيكم ما تمناو، ان شاء الله ربي يعطيكم الرزق على الرزق، ربي يعطيكم الخير على الخير، كيما تمناو الخير تصيبوا الخير. شوفوا خياتي، انا ندعي لكم وانتم صيبكم تدعوا لي في les commentaires ليا ولاهلي. على بالكم ربي يحفظكم وان شاء الله ربي يخلي لكم صحيحتكم، هذا ما نقول لكم، وربي يرزقكم واش راكم متمنيين والصحة حبيباتي. وان شاء الله اللي راهو مريض ربي يشفيه في اي شده، ان شاء الله ربي يحل عليه بيبان الخير. والله يا حبيبه قلبي كيما كنت تشوفوا هنا راح ندير لهم مقارون البنات بصدر تاع الدجاج والبيشاميل، يعني surtout برك، يعني واحد البنه خطيرة خطيرة. كيما شفتوا درتو في القدرة، درت الماء يغلي، درت فيها شوية زبدة وشوية ملح، خليت الماء تاعي يغلي باش ندير فيه المقارون هذه تاع البابيو، تجي بنينه بالبزاف. même يعني اي شكل عندك تنجمي ديريه. هنا عندي صدر تاع الدجاج البنات، كان عندي شوية وزدت شريت واحد يعني غير ب30,000. على بالكم الدجاج راهو غالي، mais معليش، خطره ماشي كل يوم. شوفوا البنات، هنا راني غسلته من شللته بالخلو كامل، ومن بعد ديكا درت له قطعته شرائح، ما يكونوا خشان ما يكونوا رقاق. درت فيه الاعشاب عطريه. البنات لما عندكمش اعشاب عطريه ديروا الزعتره، ملح، فلفل الكحل، راس الحانوت، الكركم باش يمد هذاك اللون الشباب. كيف كيف ديروا شوية كمون، ديروا كيف كيف، دوك نقول لكم البنات زيدوا ديروا هنا الكمون ما حبش يتحلي واقيلا. هنا هذا درت لهم الجامبو تاع الدجاج، يعني التابل تاع الدجاج، الزنجبيل، وزدت له درت له كيف كيف الثوم تاع الغبرة، ودرت له فلفل احمر الحلو، ومغرفه صغيرة تاع la moutarde. ها هي البنات. يعني هذه التتبيله تجي بزاف شابه، والكوري يعني هذه التتبيله تاع الشاورما البنات، وتضيفي لها الزيت، ولا كان عندكم petit suisse تضيفوا لها، ولا yaourt nature، ولا تقدروا ديري لها كريمة طازجه. هذه البنات بزاف بنينه هايلة. تخلطوها هكا البنات، تحركوها، تدخلوا كامل هذوك les épices، هذاك الزيت كامل، تخلطوها، تخلوها يعني تعقد مليح، ديروها في الفريجيده باش تشرب كامل هذاك الدجاج، يتشرب هذاك les épices، وتجي واحد التتبيله ما شاء الله، تقولي ريحه الشاورما تاع برا. والله يا البنات يعني تقدروا ديروها حتى في الطاكوس، هذه التتبيله تجيب لينا بالبزاف. انا بعد ما غلى لي الماء قصت هذوك les pâtes يطيبوا لي هكذا البنات، ونحركهم مليح مليح هكذا باش ما يتلصقوش، parce que شوية هذه تاع البابيو تتلصق. هنا بعد ما طابت حبيباتي صفيتها بشوية ماء وخليتها تقطر. نجيب في مقلة البنات، نجيب هذيك درت شوية زيت ونضيف هذيك الشاورما الداخل كما كتشوفوا. نقليها مليح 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 حتى يطيب هذاك صدر تاع الدجاج. يعني البنات ولا غير هذه الوصفة يحبوها الدراري، يموتوا عليها، ماشي غير الدراري، احنا الكبار وياكلوها ما شاء الله. surtout يعني هكذا تكوني تحبي تقلشي ولادك بالجمعة ولا بالخميس ولا هكذا، يحبوا les pâtes، surtout الدراري عبالكم اللي يحبوا les pâtes بالبزاف. هذا البنات يعني جربتو هذا شي دار اليوم، حليته معاكم، شفتو شيتو في القضية مليح. ما عنده حتى goût، ما عنده حتى بنه، بصح يذوب شوية يتكسل شوية، يعني البنه كاع ما كاش بصح يتكسل يهف. والله العظيم صح الفرماج كيما نقولوا الشريده تاع فرنسا ولا حني حاجات تاع الخارج صح شابه والله. كيما كنت تشوفوا حبيبه قلبي يعني نحرك فيها مليح هكذايا ونشوف لا طابت حتى تنشف مليح ويطيب هكذا حبيباتي. شوفوا يعني واحد البنه ما نحكي لكمش. في نفس المقله حبيباتي ديروا شوية زيت ولا زبدة كيما تحبوا، ما توصليها ما والو. كنت قطعت حبه كبيرة تاع بصل ونقليها مليح، يعني نقعد نقلي فيها ندي ونجيب حتى يحمر لي هذاك البصل. البصل تحبوا تقطعوه شرائح هكا ولا تحبوا تقطعوه يعني صغير كيما تحبوا. انا درتو هكا طويل، يعني ولادي انا يحبوا ياكلوا البصل. قلت لكم والله غير وصفه بنينه بالبزاف. شوفوا البنات يعني يبدا يتذبل ما شاء الله. même هذيك المقله كيما تغسلوهاش البنات تقعد هذيك البنه تاع الدجاج اللي طاب فيها يجي ما شاء الله. نضيف لها شوية ملح، ما نكثروش بزاف parce que دايرين في الدجاج متبلينو les pâtes كيف كيف طابوا في الماء والملح. هنا البنات راني غاسله الشامبينيو، هذيك النوعية اللي وريتها لكم على الاول البنات البطل الكحله ماشي شابه. هذا الشامبينيو جاني خشين يا البنات، ما يعني بعت غير هنا راحوا شراولي ما ندير البطل الخضراء هذيك اللي فيها يعني تشوفوها خضراء بالكحل، هذيك مليحة. بصح هذا الكحل اللي فيه الصفر يعني الشامبينيو تاعو خشينه جاد ما جاش بنين، يعني لا صبت لاش ما تشروش النوعية هذه اللي درتها انا ماشي شابه بزاف. même الشرائح تاعو شوفوا البنات يعني كبار، ماهوش هذوك اللي غير صغيورين هكذايا. انا مالف كي نخرج انا نشري، بصح هذه المرة بعثتهم شراو لي ما عرفوش. المهم الماء هذاك اللي شفتوني الكاس اللي درتو هذاك الماء طابت فيه les pâtes، نخليه يغلي شوية. كي يغلي شوية وتتقلى لي مليح هذاك الشامبينيون مع البصل، نضيف لها حوالي كاس ونص ولا تاع la crème fraîche، يعني كريمة طازجه للطبخ. هذه نحركها مليح مليح نخليها تغلي شوية ونطفيها. هنا البنات يعني الوصفة هذه تحب الفرامج، تحب يعني الفرامج اللي يكون نقولوا يعني شابين. انت ما كانش عندك عادي، انا درت هذاك تاع الشيده عادي، زاد حتى تخثرها غير شوية هذا ما كان. شوفوا البنات راح نضيف لها شوية فرامج. même كان عندكم فرماج تاع المثلثات يعني تنجموا ديرهم، اي فرماج كان عندكم تنجموا ديروه. وزيدوا كيف كيف تحبوا ديروا لها شوية معدنوس من الفوق. يعني هذه صلصه البيضاء البنات ما تنتكلش غير مع المقارونه، تنجمي ديريها حتى مع الروز، تنجمي ديريها مع les frites، انت يعني واش حبيتي تاكلي فيها. هنا هذوك les pâtes البنات شوفوهم صفيتهم وعاودت رجعتهم في القدرة. راح نضيف عليهم هذيك الصوص البيضاء اللي درناها كامل. شوفوا كيفاش جات مخثره معلكه واحد البنه، والله يا البنات غير تخاطفوا عليها وليداتي، يعني ياكلوا ويقولوا لي ماما يعطيك الصحة. والله يا البنات ديروها لولادكم هكا تفرحوها فيها وليداتكم. انا ولادي يعني يقولوا لي نازو تاكلي les pâtes ولا غير ولادي هما يحبوا، يعني كي ندير صوالح هكذا ولا هكذا يعني ما ياكلوهم ليش حتى نولي نمد فيهم. كما كنت تشوفوا هنا حبيبه قلبي، شوفوا يعني هذاك السكالوب كيفاش جا من الفوق، جا بزاف روعه. زدت شبحتها بشوية اعشاب عطريه من الفوق، يعني شوية زعتره ولا حباق لا كان عندك، زدت لهم شوية فرماج. شوفوا كيفاش جات معلكه بنينه يا البنات، والله غير تخاطفوا عليها، يحسوا روحهم ياكلوا في ال restaurant. شهيتكم في الجنة، ان شاء الله يعجبكم روتين تاع اليوم يكون خفيف ظريف عليكم. نحبكم نموت عليكم، ما تنساوش اختكم بال partage وال commentaire هذاك الشباب وال j'aime حبيبتي باش يفرح قلبي. نقول خياتي لكم هنا يعطيكم الصحة اللي كملتوا الفيديو، ونحبكم نموت عليكم. bisous.